صباح الفل عليكم. بصوا معايا على الفيديو ده كده. انا خرجت والعلاج بتاعي لسه ما خلصش، بس في الامضه بتاعت الدكتور اللي سابني ومشي. عشان ايه بقى؟ عشان بقول له مديري بيقول لي بالمزاج. انا مش عايز علاجات والله. الورقه اهي ما خلصت، المفروض دي تبقى فيها اختام اهي. قعدوا بتاع الامن يلف بقى ساعتين اتنين، وفي الاخر مرضيش، ما عرفش يمضي عشان الدكاتره مشيت، وعايزين يقعدوني للساعه 2 وبعدين بيقولوا لي روح مكان تاني وارجع قدم تاني في الورقه. طب ما كانت من البدايه. اي حد يشوف الفيديو ده يحس ان هو الموضوع منه اهانه، ومنه انت ازاي تطلع تعيط كده كشخص ناضج وكبير، او تعيط بالشكل ده وبالكسره دي وبالذل ده. محدش فيكم جرب كسره المرض، تمام؟ ربنا يا رب يبعدها عنكم. بالنسبة في ناس قالت ان مشكلة الشخص ده اتحلت خلاص، وان الجهات المسؤولة كلمته وحلت المشكلة، ولكن في سؤال كده يعني بجد، يعني مش حابة ان هو يبقى صفة عامة او حالة عامة، تمام؟ هو لازم عشان حد يتعرض لحاجة زي كده وتتحل، لازم حد يطلع يعيط بالشكل ده ويعمل نفس اللي الشخص ده عمله، ويحس بالكسرة والإهانة والذل اللي الشخص ده حس بيه علشان المشكلة بتاعته تتحل أو يلاقي العلاج بتاعه؟ بصوا على مرضى الكانسر. في بنت اسمها هايدي محمد أو هايدي أحمد. البنت دي تعليم عالي، لغة معاها ليسانس انجلش. البنت دي يعني أنا متابعاها من زمان. دلوقتي جالها كانسر وهي حامل. دلوقتي بتتعالج من الكانسر ومش لاقيه حرفيا العلاج بتاعها، وبتروح يعني لو حد فيكم بص على الصفحه بتاعتها هتلاقوها دايما بتشتكي من حته ان مريض السرطان في مصر مش لاقي علاج، او مش لاقي طريقه، او حتى ده اقل حاجه بيهتموا بيها. وعشان يروحوا يصرفوا العلاج اللي هو اصلا ما بيلاقوهوش، يقولوا له مش موجود، هات على حسابك. طب ما هو لو معاه على حسابه ما كان من الاول، ما هو مش هيجيلكم. لو معاه يتعالج على حسابه ما هو مش هيجيلكم. بصوا على صفحة البنت دي، وأي مريض كانسر بيعاني إن هو بيتعالج على نفقة الدولة. بصوا على شغل صرف العلاج بتاعه، الروتينات بتاعة الإجراءات بتاع العلاج. بصوا على الأنظمة دي وانتوا هتفهموا كويس. هما بيقولوا الشخص ده مشكلته اتحلت خلاص. انا حرفيا حصل معايا موقف متشابه، ولكن الحمد لله مش نفس المستوى، لكن كانت حاجه بسيطه بس حسستني قد ايه ان اروح الناس لعبه بالنسبه للدكاتره. كان عندي مرض كلوي شديد جدا لابعد الحدود، ودخلت اكشف ورحت للمستشفى الطوارئ ومستشفى الكلى مفروض، وبتقطع وبموت. الدكتور قال لي اعملي اشعه الاول. حرفيا حاسه ان انا بموت، كاني روحي بتطلع. وطوارئ يعني مرض كلوي ومستشفى الكلى يعتبر قريبه مني، مش بعيده قوي. الموضوع ممكن ربع ساعه. فبسرعه مستشفى الكلى بسرعه دخلت للدكتور، قلت له انا حاسه بواحد اتنين تلاته، انا مش قادره اتحمل، انا عندي وحاسه بكذا كذا كذا كذا. طيب اديني اي حاجه تسكن الالم. لا. طيب شوف لي اديني حقنه واديني اي حاجه تهدي الدنيا معايا شويه. لا انت هتعملي لي اشعه. تمام. طب اديني اي حاجه تسكت الالم. لا اعملي لي اشعه. الدكتور اصلا كنت رايحه المفروض على الساعه حوالي 1:30 او 2 الا في الحدود دي، 1:30. طيب الدكتور المفروض ان هو هيمشي وانا لحقته. طيب انا بموت، انا حرفيا بالمعنى الحرفي بموت. اديني اي حاجه او اكتب لي اي حقنه تهدي الالم على ما اعمل الاشعه واجي لك. واصلا الاشعه تمام في مستشفى تانية، يعني المستشفى هنا موجوده اهي، ولكن مبنى الاشعه بعيد عن المستشفى اصلا. تنزلي المستشفى وتطلعي تاني بعيد خالص عن مبنى المستشفى وتعملي الاشعه وترجعي. اللي اصلا واقف على الاشعه دي طابور من الناس بيعملوا اشعه برضه. طب انا بموت، طب اديني اي حاجه تخليني اتحمل ان انا على ما اروح اعمل اشعه وارجع. لا روحي اعملي اشعه برضه. على ما رحت وعملت الاشعه ورجعت لقيت الدكتور مشي ومبقاش فيه بني ادم في الدور. تمام. لا ممرضه ولا اي حد، ولا حتى اللي كان قاعد على المكتب وكلمني عشان ان انا اروح اعمل الاشعه، مبقاش فيه اي حد. طب فين اللي هيكشف عليا؟ مش موجود. طب فين اي بني ادم هنا وريله الاشعه يقول لي بس اخد ايه؟ مش موجود. مفيش اي حد. طيب المفروض ان انتي تطلعي جري تدوري. طب احنا الساعه 2 مفيش دكتور لسه فاتحه حياته ولا اي حاجه، وانا الوجع مشتت مخي ومخليني مش قادره حتى افكر.
طيب كلمت وقتها اللي المفروض يجي ويشوف الوضع، انا بموت. طب كان معايا رقم دكتور، واحده صاحبتي دكتوره، كلمتها الحقيني انا فيا 1 2 3، ادتني وصفت لي بس مجرد حقنه مسكن للمغص الكلوي، على ما تكشف هتشوف الوضع فيه ايه. طيب المستشفيات الحكوميه هتفوق امتى؟ بجد اقسم بربي هتفوقوا امتى؟ يعني بما عانينا من الروتينات، ولو كل واحد شاف شغله تمام مش هنلاقي تقصير. احنا بنخاطب الضمير البشري، الضمير الانساني، الضمير المهني، اي ضمير في الدنيا. انا عارفه ان الاجراءات بتبقى رخمه ساعات تمام، وتطبيقها بيبقى ارخم تمام، والروتينات بتبقى رخمه تمام ماشي، بس احنا عندنا خلي عندنا شويه ضمير، خلي عندنا شويه انسانيه، نحس بالمريض اللي قدامنا، نحس بذلته وكسرته قدامنا، والمرض قد ايه هده يعني كسر نفسه، نحس بده شويه، يعني قدر ده شويه. في ناس حرفيا ما معهاش، يعني لو هو يقدر ان هو يجيب علاج مش هيجيلك تمام، مش هيخليك انت تذل فيه وتعامله بالاسلوب اللي انت بتعامله ده، وتتامر عليه وتقول له بمزاجي ومش بمزاجي وبالمزاج. ما هو لو معاه مش هيجيلك ويخليك تتعامل معاه بالاسلوب ده، ويجبر ان هو يستحمل اسلوبك ونقصك. هو لو معاه اكيد مش هيعمل كده، هيأثر على نفسه السكه. ولكن نقدر ده، ما نستغلوش. اتقوا الله، اتقوا الله. ممكن انتوا تكون في يوم من الايام ربنا سبحانه وتعالى مش بعيد عليه اي حاجه، ممكن انت في يوم من الايام تكون مكان الشخص ده، وربنا يخلق لك اي اسباب تعطلك عن علاجك، ايا كان بقى، اسباب ماديه معنويه ظروف اي حاجه. ممكن تلاقي نفسك بتموت ومش قادر حتى تقوم تنجد نفسك، فوقتها تحس بالشخص اللي انت كنت بتتنك عليه وهو واقف بيتألم قدامك، كسرت نفسه وذليته. اتقوا الله، ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. لو كل واحد شاف شغله صح، احنا مش هنلاقي كل شويه حد طالع بيعيط وبيستغيث من البشريه بتعمله فيه. اتقوا الله.